Hi. جوبيتر هو إله روماني معروف، يعتبر ملك الآلهة الرومانية وإله السماء والبرق بالميثولوجيا الرومانية، تماما مثل زوس بالأسطورة الإغريقية. كان الرومان يعتبروا جوبيتر راعي وعراب روما، وكانوا يعتقدوا أنه بيقر القوانين وبيضمن العدالة والنظام الاجتماعي. جوبيتر هو ابن ساتورنوس إله الزرع وأوبس إلهة الغنى، وهو تزوج أخته إلهة الحب والزواج جونو، وأنجب منها 4 آلهة من بينهم إله الحرب مارس. كان هو المسؤول عن النظام السياسي والقانوني بالكامل، وكان المسؤول عن ازدهار روما وسبب انتصار الرومان بالحروب يلي كانوا يسعوا على طول ليرضوه تجنبا للرعد والصواعق يلي يعتبروا وجهه الثاني. مين قال إنه رموز جوبيتر هي البرق، النسر، وشجرة البلوط، تماما مثل نظيره الإغريقي زوس؟ أنا قال. بشوفكم بكرة.